ما تحمقش راسك مع هادو الايام اللي كتبين كلشي ويلي، وتجارب توبه جميع البلدان ما كتصدقش. من توبوه ورجع كما كان، مستحيل يتوب. خليهم يفرحوا بهاد 7 ايام د الباكور ودابا يرجعوا كما كان. حتى انا لا لا، ما نحمق راسي، ما نحمق سناني، عاود توب وحده وحده، ما كاين لا حراق لا الام. صافي، تجربه ودازت، وعاودت عليها بكل حيادية وعاودت بكل مصداقية على شنو طرا لي في ديك ال clinique. après الناس تفهم ما تفهمش، تستوعب ما تستوعبش، انا عارفهم كي دايرين. انا كنت كنهضر مع اصدقائي، حقاش ديما كنبدا الفيديو باصدقائي، واصدقائي ما يمكنش يكونوا اغبياء. خلي الاخرين، هذوك الاغبياء ماشي اصدقائي. انا ديما كنت كنخاطب اصدقائي اللي عارفهم على بال واعيين، ولا غير واحد ولا جوج تنقذوا من هذا المجرم هذا. فانا الدور ديالي درته، هو انني نصحت ووجهت، وبعض الناس خلاو خداو بكلامي. اما يتبدل شي حاجة ولا ما يتبدلش.